Mon espoir devient fini pour la place du voleur. Les mon enfant, à la fin, trahissons ma vida. C'est la sucre. Rahwati, Rahwata et mon passé. Alaykoum salamu. Vive en Saïd Zaman. Mon salat au khatam il mursalina Saïd Radouane. يا من علوتم الشرع والفرض وصمتم الأرض والأرض بزكي دمائكم تطهر الوجوه ويسمو الإسلام. نعم يا أخوتي من هنا نهاية إهاماتكم. البيع قد شفعت وصلوات قد قضيت وآذان القصر قد رفعت. هذه الأرض لكريم ما حفظت وعظيم ما حملت وبديع ما خلقت تقبل حج جهادكم ورضي أفعالكم. سيدي العميد صالح سيدي الواحد تقرأ من سراها باكورة مجدها بصالح الإسلام وصالح الشهد يا سيدي العميد بخير مجدك أستدرك النصر أيوما كريما ولاحظ أن ماجد الأصل لا يلف إلا بصالح الفعل. فسلام على في ناصية الكريم بعهده الذي وهدت به وأمانة الله التي علمتك فتعالى وفاء المرسلى وجواد المرسلى. أخي العبيد يونس لركن الثبات خالد الرحمن بما أسرت وأكرم الدعوات بما أخذت. يا يونس وسنون يونس بما أصبت لركن الثبات خالد الكلمات بما أسرت وأكرم الدعوات بما أخذت وسنون يونس بما أصبت. أنت عمليات الحال يا يونس، أنت عمليات الحال رجل مواطن، لسميت أعتابهم، فاضربوهم الطلب الحمار، وجرعوهم إلا السخاف، برتبة الليل الجمار، والفجر إذا قام، لكم كل المحبة يا أخوتي، لكم كل الاحترام، لكم كل التحية كل السلام، لرمزي عزيمة واسر. وحبل إمتنا الصامت السيد رئيس بشار الأسد رتب تبقى عربون الزمان وقاموس القيم ونقسم أبدا بأرواح شهدائنا التي سمت وراحات جوانا التي خلت وشفاه داجنا التي تد وخطانا بما حضر أن تسبقنا القوم عن الله والقوم عما قصدنا. فأمانة هذه الأرض لا ترى الله إلا تقري جوابا. السلام عليكم يا أخوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لكم جميعا. وسيد الخطوات فبوركت من نجل به يتجدد العطاء. أخي رائد دريد بنار الحق التي أنقذت ست العطور وسفر الدهور لرجل أعد لزعاله عبق الرجال ونشوة الآمال فكان جرتها الصادق ونجدها الواثق الذي حفظت مليتها الغالية اسمه أبدا. لك يا أخي دريد أعد مقعد في بيت قدس وحلي نفسه. أخوتي ورفاقي الكفار، أخوتي وأبنائي المقاتلين، بكافة الكفار وجميع المقاتلين الأبطال، لكم يا أسياد الليل وفرسان النهار، لكم يا أسياد الليل وفرسان النهار، أعراف العز وآياتها الأطهار، أسأل الله بإسم قدسه وملكوته، وعز سلطانه وجبروته. أن يكون لكم خير مصير بما تصبر يا حسن سلطانك القديم ومجد أمتنا العظيم.